من هنا من كورنيش مدينة المخا تستمر لحظات الفرح في ليلتها الثانية مع مهرجان عيدنا موكا بموسمه الرابع. لا اتصل خلي ترنق راس قلبي والعيون تلمع قلب من كتر حبي. بفضل هذا المهرجان تحولت ليالي المخا إلى شعلة متقدة بالحماس ومقصد للزوار من مختلف المحافظات الذين قدموا إليها لقضاء إجازة العيد والتمتع بأجوائه الغنائية والفرائحية على شاطئ المدينة التاريخية التي غدت اليوم مدينة حاضنة للفن ومرسى تعزف على ضفافه ألحان النغم اليمني الأصيل. مهرجان موكا مدينة المخا رائع جدا يعني في الموسم الرابع. لقد أتينا من تعز إلى هنا لكي نحضر هذه الفرحة ونكون جزءا من هذه الفرحة، ولقد لاحظنا أشياء كثيرة في المهرجان من فقرات وأغاني ممتعة. نحن سعيدين جدا بهذا المهرجان عيدنا موكا واستمتعنا كثيرا. أتينا أمس واستمتعنا وكان جدا ممتع مع الفنانة سهاء، واليوم أيضا استمتعنا مع الفنانة هاجر نعمان وجدا كان فرح ومتعة. ليلة من ليالي المخا البهيجة عمتها الأغاني والأهازيج وزادها تفاعل الجمهور روعة وألقا. ليلة فنية أخرى أحياها الفنانان علي مجاهد وهاجر نعمان اللذان أبدعا في إطراب الجمهور بتقديم باقة من روائع الألحان. أول مرة أزور فيها المخا وسعيد إني موجود في هذا المكان الجميل في هذه المدينة الجميلة. سعيد بهذا الجمهور ما شاء الله، جمهور متعطش إنه يسمع أغانينا الجميلة ويسمع الفن الجميل ويقضي أوقات سعيدة. وصراحة مبسوط جدا من حجم التنظيم والترتيب لهذا المكان، مبسوط بوجودي هنا ومشاركتي مع زملائي الفنانين. الجمهور مرة لطيف ومرة متفاعل وسميع، وعاجبني فكرة إنه على الساحل، يعني فكرة جميلة ومرتبين ترتيب تمام، يعني الإضاءات الأنوار كذا شكل استثنائي ما كانش موجود في المواسم الأخرى. عاما تلو الآخر تزداد الجماهير حماسة لحضور هذا المهرجان الذي أضحى قبلة للجميع وملاذا للبهجة. ففي عيد الأضحى تتحول ليالي المخا إلى فسحة فنية نابضة بالأغاني الشعبية والتراثية تزدان بها المدينة، وهي تحيي موروثها العريق وتعيد للمخا صياغة مكانتها التاريخية بلغة الفن والحياة. لليوم الثاني على التوالي تتواصل فعاليات مهرجان عيدنا موكا في موسمه الرابع وسط حضور جماهيري واسع وأجواء مفعمة بالطرب أحالت ليالي المدينة إلى الساحة فرح مفتوحة ومسرح للأغاني التراثية. فؤاد مقبل، قناة الجمهورية، مدينة المخا.